بحلم إني ألاقي شغل في مساواة وفي عدل. أنا نفسي يبقى عندي شقة أو عندي بيت أو عندي أرض أزرع فيها. أنا بحلم لمصر تكون أحسن من الأول. مصر هتبقى أحلى من دلوقتي لو الناس غيرت طريقة تفكيرها. بحلم إني أتخرج وألاقي وظيفة وأتجوز. بحلم يكون في عدل أكتر ما يكون في مساواة. بحلم ما يكونش في ناس نايمين تحت الكباري. بحلم ان بكره يكون التعليم احسن وافضل، لان بالتعليم هنوصل. مصر تقدر تكون أحسن دولة في العالم لو إحنا قررنا نخليها أحسن دولة في العالم. لو كان في تكافؤ فرص وكان في مساواة وعدل وكان في دولة قانون بالفعل. مصر تقدر تبقى بلد قوية حلوة بناسها وبخيرها. لا، مصر تقدر تبقى أجمل بلد في العالم، تبقى أقوى بلد في العالم. مش من دول العالم الأول، تبقى فوق الأول كمان. الحرية والعدالة نحمل الخير لمصر.